السلام عليكم. بالنسبة لدراجه كابوتشينو غنوريكم كيفاش ال paramétrage ديالها وال configuration ديال هنا ديال هاد الطابلو ديالها. donc هنا عندنا واحد جوج ديال les icônes هنايا، كاينه هادي وكاينه هادي. هادو كنوركو عليهم بجوج في خطره واحدة، كنحطو صبعنا كنوركوش كطلع لنا هاد la liste هادي. كاينه البلوتوث، كنقدروا نليو الموتور ديالنا بلوتوث مع التليفون. et après كنبقاو نسيليكسيونيو هاد l'icône ديال les flèches باش كتزيد ولا كتنقص مثلا في الموسيقى. bien sûr كتكون liée مع ال casque ديال مع ال Bluetooth. ça marche. هنا كندوزو لل settings، هنايا كندوزو هنايا l'interface، كنوركو عليها. l'interface هنا كتعطينا soit night ولا auto. auto الا كنا مثلا في الصباح كتعطينا هاد l'affichage كتولي بالبيض، و بال day كتكون بالبيض، وبال night كتكون بالكحل بحال اللي عندي انا دايرها night. donc الا بغيت نخرج سيليكسيوني كنبقى مورك على هذا. كنعاود نعطيها عاوتاني هادي. هنا ال clock، هنا الساعة كتحققها. هنايا ال brightness مثلا ديال باش نرجعو لل brightness، ال brightness كنوركو عليها وكنقدروا نزيدو ولا نقصو. donc هنا كنزيدو في ال brightness، يعني الضوء ديال ولا كتخليه auto على حساب الضوء ديال اللي عندنا في النهار. انا غنخليه مثلا deux خدام ليه deux. هنا l'unité كنوركو عليها كتعطينا واش بالكيلومتر ولا بال MPH. حنا هنا كنخدمو غير بالكيلومتر، donc خليوها بالكيلومتر. خليوها هنا بالكيلومتر. هنايا كنزيد هنايا la langue، الا بغيت نبدل la langue ما كاينلاش. هنايا ال pression ديال les pneus. c'est bon، كلشي واضح وباين الحمد لله. ملي كنخرجو كنبقاو موركين على voilà.